شوفوا يا اوباش، يا منايك، يلي عم تدعوا الديمقراطيه والحريه وعم بتطالبوا انتم مجرد اوباش عم بتخرب الاوطان وتدمر الاوطان، مجموعه قوادين ومنايك. بالمقابل الشباب السوري الشريف والشباب اليمني الشريف والشباب الجزائري الشريف والشباب الليبي الشريف ما عم يملكوا شيء بصراحه، يعني الا الله معمر ليبيا وبس، الله سوريا بشار وبس، الله بوتفليقة الجزائر وبس، الله علي صالح واليمن وبس. كثير منيح، بنحب رئيسنا وتمام، ونحن مع النظام ومع الامن ومع العروبه يا اخي، بس هول الناس الشراميطه ودي ولاد القحبه عم تحركهم ايادي خارجيه. بدي اسال سؤال، كيف هالاجنده الخارجيه اللي عم يقولوا نحن عم نطالب بحريه وبديمقراطيه بس، وهن اكبر اخوات منيوكي كذابين؟ يا اخي اذا كان الشعب السوري فقير وبدي يسلم جدلا فقير، ونحن بنعرف سوريا وإنها قرايب بسوريا وبنعرف تداخل بين سوريا ولبنان وبين كل الوطن العربي، كلنا عائله وحده يعني. كيف هول السوريين صار لهم 7 شهور يتظاهروا، والسوري اذا ما راح على شغله ما بيقبض مصاري منين بيعيش؟ 7 شهور صار لهم يتظاهروا، مين عم يصرف على عائلاتهم؟ مين عم يصرف عليهم؟ معناتها اذا كان معهم مصاري يعني وضعهم منيح ليش عم يقوموا؟ واذا كان وضعهم مش منيح مين السر؟ مين ورا تمويل هيدي الجردان اللي عم تظهر بالشارع الى ما لا نهايه؟ صار لهم 7 شهور، عطلوا الامن، عطلوا البلد، عطلوا السياحه، عطلوا التجاره، عطلوا الزراعه، عطلوا المؤسسات، وبالشارع مين عم يصرف عليهم؟ مين عم يمولهم؟ منين محطات الفضائيه هيدي عم بتبث؟ منين يعني اكتظت الاقمار الصناعيه بالجراثيم؟ الساتلايت كلها امتلأ جراثيم، اقمار صناعيه عم بتبث كل يوم، كل يوم محطات عم تزيد، عم تتولد، عم تتكثر. كل يوم محطة بطولة شكل، كانوا بليبيا ولا بسوريا محطات مناوئة للنظام. مين عم يمول هذا الشيء؟ الأخطر من هيدا مين عم يمول أفلام الكرتون اللي هي عم تدخل للأنكونشنس، للاوعي عند الناس، لتجعلهم أعداء النظام، أعداء إيران، أعداء جزائر، أعداء ما بعرف شو، ضد الطغاة وضد أي طغاة منهم يا أخوات البلاعة، أي طغاة منهم يا أولاد القحبة. أنا هون بدي أدعي الشباب السوري بعد ما انكشفت اللعبة كلها، هولي جماعة منهم فقراء، هولي جماعة مأجورين، جماعة مأجورين. ومن أي متى الرأسمالية بسوريا أو بالعالم العربي الإمبريالية كلها بتحب الوطن وبتحب الشعب، ما بتحب المصالح؟ لا، اللي بيدفن نفايات سامة بسوريا أمثال عبد الحليم خدام وغيره، واللي بيجيب نفايات سامة بكبها بلبنان ولا بكبها بأي دولة بالعالم، هيدا ليقبض فلوس من المافيات، هيدا منه إنسان وطني ليجي يفتح محطة يعني كاريتاس، يفتح محطة بس عن روح الشهيد، لا، فاتح محطة ليوصل لأهداف أكبر لتحويل الوطن إلى مكب نفايات. هذه المحطات كلها انفتحت من سرقة أموال العراق، سرقوا أموال النفط العراقي، فتحوا فيها محطات تبث السموم، أول شيء بالدعارة وبالرقص وبغيرها، ومحطات التفاهة، ورجعوا بلشوا بمحطات القواد السياسية والعهر السياسي. هون أنا بدي أقول للشارع السوري، للشباب السوري، لا يكفي إنه نقول الله بشار سوريا وبس، بدنا شيء على الأرض، انزلوا على الشارع، شارع مقابل شارع. هون بلبنان ما انحسمت القصة إلا لمن كان الشارع ضد الشارع، يعني شارع مقابل شارع، لا متحدة ولا رب متحدة في يدخل، ولا حلف تعريس ولا حلف قوادي في يدخل. نحن هون سوريين أغلبية 70% مع النظام، 80% مع النظام، في 20% مأجورين ومغرر فيهم، وناس قوادين من برا عم يشتغلوا بالبلد. لا، نحن بدنا نوقف وقفه، بننزل على الشارع، بنخيم، الشارع الاكبر خليه يحسم الموضوع، ما له علاقه لا الجيش ولا الامن ولا غيرها. كما انه دعوت قبل بمره طرد سفير التعريس الفرنسي وسفير التعريس الايطالي والبريطاني وكل قواد اخو شرموطه والامريكاني راس الافعى، طردهم برات سوريا، مش الدوله، انتم طردوهم، ما بدكم اياهم، مش انتم مع النظام، مش نحن مع الامن يا اخي، ما بدنا اياهم اخوات الشرموطه. هون النظام ما له علاقه، النظام بده يخضع لراي الشعب، راي الشعب الحقيقي، مش راي الشعب اللي بتجايره الجزيره، مش راي الشعب اللي بتمشيه الجزيره، لا، راي الشعب الحقيقي. اطلع برا يا كلب، اطلع برا يا ابن الشرموطه، انت جاي تبث فتنه هون، انت رجل مفسد ووكر للدعاره والتجسس السفارات، اطلعوا برا حلوا عن عيرنا، ما بدنا اياكم بقى، ما بدنا اياكم لا من قريب ولا من بعيد، مثل ما حصل بالزمانات دي. قطعونا يا خيي، قطعونا الدول كلها، ما عايزينهم بشيء، اكتفاء ذاتي عندنا، ما بدنا اياهم، قايره باللي عملهم بقايره، يفلوا عن طيزنا، يفلوا عن سرميتنا، خربوا ليبيا، خربوا الارض، قسموا السودان، ناكوا عرض العالم، خلصنا بقى. دهروا على الشارع، خيموا بالشارع، خدوا اكلكم وشربكم وطبيخكم والدنيا كلها وملاككم واولادكم وفراشكم، وناموا بالشارع مثل ما عملنا بلبنان. هيدا شارع بده شارع بوش ومش بده جيش. والمحطات المأجورة بتجي بتقول ليش ما بيتركوا المتظاهرين يتظاهروا ولا ما يتقتلوا؟ هالمتظاهرين اللي اخوات الشرموطة اللي عم يتظاهروا عم يخربوا الاملاك العامة والاملاك الخاصة اللي هي ملك الشعب السوري كله وملك
البشر كيف عم يخربوها؟ يعني بتتركهم ليخربوا ويكسروا وبتنهار الدولة، والا اذا بتقتلهم بده يجيبوا لك حلف التعريش ويقولوا لك انشدونا ايري باخذكم كلكم سوا. وهول ممالك العرصات الدول العربيه الشراميط واجتماع الدول العربيه العرصات جيهم دور، ولك يا شعب سعودي فيقوا، ولك يا سعوديين احنا بنراهن عليكم فيقوا، الدور جاييكم، الدور جاييكم، ما راح تنجوا. يعني قد ما دفعتوا لامريكا مصاري وقد ما الملك دفع مصاري بده يلعبوا فيكم، كل شيء اسمه عربي بده ينتهك اخته. طولوا بالكم بس، فيقوا فيقوا، ما لكم عليها بسوريا انتم، ما لكم عليها بليبيا، ما لكم عليها بالجزائر، ولكن احنا دم واحد شعب واحد، عيب عليكم. حرقنا دين العراق، حرقنا دين الصومال، حرقنا دين افغانستان، حرقنا دين ليبيا، حرقنا دين السودان، شو عملنا؟ دمرنا الارض، مقابل شو؟ وعولك يا عمي، وعو قريب اللي خلفكم اخوات منيوك.